والله لن تسعد ولو تزوجت أجمل نساء أهل الأرض، لن تسعد ولو تزوجت أجمل امرأة في العالم، لأنك ما سلكت السبيل الموصل للسعادة. لأن السعادة بيد الله، السعادة ليست في المال ولا في الجمال ولا في المركوب ولا في الملبوس، اركب ما شئت وكل ما شئت والبس ما شئت، فوالله لن تسعد إلا إذا وضعت جبهتك إلى الأرض وقلت سبحان ربي الأعلى. لن تعز إلا إذا تذللت لله، ولن تصير غنيا إلا إذا افتقرت إلى الله. فعزنا بيد الله، وغنانا بيد الله، وسعادتنا بيد الله، وهذا شرع الله. فمن أراد السعادة فليأتي من بابها، من عمل صالحا من ذكر وأنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. من أراد السعادة في بيته، في إدارته، في تجارته، في سيارته، في معمله، عليه أن يحكم شرع الله في نفسه. لن تسعد ولو تزوجت أجمل امرأة.